السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم. دونك بعد ما فهمنا حكاية الاندكسيون أو أي حاجة عندها علاقة بالاندكسيون، تو باش نبداو في الديبول ايرور. واضح؟ باهي. في الفيديو هذا باش نشوفوا كيفاش نخرجوا ليكواسيون ديفرونسيال في الكام تاع ليتابليسمون دو كورون. اوكي، دونك هاني كاتي باش نشوفوا الكام تاع ليتابليسمون دو كورون. باهي. في الكام تاع ليتابليسمون دو كورون السيركوي باش يكون كيما هكا. دونك أول حاجة باش يكون عندنا بوبين. باهي، مع البوبين باش يكون عندنا ان ريزيستانس ار ومعاهم ان جينيراتور. دونك معاهم هني كاتي ان جينيراتور. اوكي، دونك بار اكزومبل هني كاتي عندنا الاو تونسيون او، هني كاتي عندنا التونسيون تاع ريزيستانس دونك اي ار، هني كاتي عندنا البوبين ديما نعمل حداها ال ار، ال هي الاندكتونس والبيتي تير هي ريزيستانس تاع البوبين. دونك هني كاتي باش يكون عندنا التونسيون تاع البوبين نجم نسميها لي بوبين. واضح؟ باهي، السونس نتاع الكورون دونك هني كاتب باش يكون في نفس السونس نتاع التونسيون تاع الجينيراتور، دونك الكورون باش يكون ماشي هيك. اوكي، باهي كيفاش نخرجوا ليكواسيون ديفيرونسيال؟ باش نعملوا نفس الحكايه كيما عملنا مع ديبولار سي. اوكي، دونك اول حاجه باش نبداو بالوا دو ماي. واضح؟ دونك هني كاتي نعملوا الوا دو ماي. باهي، كالعاده اش يقول لنا الوا دو ماي؟ الوا دو ماي يقول لنا لا سوم دي تونسيون دون زين ماي اي ايكال زيرو. اوكي، دونك هني كيفاش باش يكون عندنا؟ باش يكون عندنا التونسيون تاع البوبين اللي هي اي بوبين بليس التونسيون تاع الريزيستانس ار دونك اي ار موا او ناخذها نيجاتيف على خاطرها في السونس انفيرس كلهم ايكال زيرو. واضح؟ دونك هني كيفاش باش يولي عندي؟ باش يولي عندي اي بوبين بليس اي ار ايكال او. هكا ولا؟ باهي، اور نيش عندي التونسيون تاع ريزيستانس دونك اي ار ايكال ار فوا اي، ار فوا لانتونسيتي اي. واضح؟ باهي، والتونسيون تاع البوبين دونك حتى هي شفناها في الفيديوهات اللي فاتوا، قلنا اللي التونسيون او بورن دي لا بوبين دونك كيما هكا ال فوا ديريفي دي اي سير ديريفي دي تي بليس بي تي تير فوا اي. واضح؟ دونك هذوما لي دو تونسيون. باهي، تو نعوض لي دو تونسيون هذوما في ليكواسيون. دونك شمش تولي ليكواسيون؟ ليكواسيون مش تولي كيما هكا ال ديريفي دي اي سير ديريفي دي تي بليس بي تي تير فوا اي بليس دونك الار فوا اي نتاع ريزيستانس دونك ار فوا اي كلها ايكال او. واضح؟ باهي، تو نلمد لي ريزيستانس مع بعضها. دونك ليكواسيون باش تولي كيما هكا ال ديريفي دي اي سي ديريفي دي تي بليس دونك عندي هنا كتي ار جران تير عندي هنا كتي بيتي تير، دونك نعمل جران تير بليس بيتي تير فوا اي ايكال او. واضح؟ باهي، تو باش نعمل؟ تو باش نقسم الجماعه الكل على الار بلس ار. اوكي، دونك الجران تير بلس بيتي تير نقسم على الريزيستانس توتال. اوكي، دونك هني كاتي باش نقسم الجماعه الكل على الار بلس ار. واضح؟ دونك ليكواسيون باش تولي كيما هكا. الحكايه هذه كي نقسمها على الار بلس ار دونك هني كاتي باش تقعد لي كان لانتونسيتي اي. هكا ولا؟ باهي، بليس هني كاتي عندي ال وني باش نقسم على ار بلس ار دونك باش تولي لي ال سير ار بلس ار. واضح؟ دونك سير جران تير بلس بيتي تير فوا dérivé de i sur dérivé de t égale à e sur r plus petit r. اوكي، باهي، هني كاتب باش نعمل اون بوز تو ايجال ال سير ار بلس ار. واضح؟ دونك ليكواسيون باش تولي كيما هكا اي بليس تو فوا ديريفي دي اي سير ديريفي دي تي ايجال ا سير ار بلس ار. باهي، شفتها الحكايه هذه هي لانتونسيتي ماكسيمال. اوكي، دونك نجم نعملها اي ماكس. دونك هذه لانتونسيتي ماكسيمال اللي تنجم توصلها لانتونسيتي. اوكي، دونك الفالور الماكسيمال نتاع لانتونسيتي هي او سير ار بلس ار. اوكي، دونك هذه لانتونسيتي ماكسيمال. دونك هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال نتاعي. اوكي، دونك هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك نجم نعمل كاتي ايكواسيون ديفيرونسيال
de premier degré à second membre نولي. واضح. باهي علاش نكيتي اسكون ممبر نولي؟ على خاطر نكيتي عندي او سير ار بلس ار. اوكي دونك هذا هو السكون ممبر اللي نحكوا عليه. باهي نكيتي خرجنا ليكواسيون ديفرونسيال اون فونكسيون دي اي دي تي. اوكي دونك خرجنا ليكواسيون ديفرونسيال اون فونكسيون دي اي دي تي. واضح. باهي خلينا نشوفوا كيفاش نجموا نخرجوا ليكواسيون ديفرونسيال اون فونكسيون دي اي ار دي تي. اون فونكسيون دو لا تونسيون او بورن دي ريزيستور. باهي دونك نكاتي باش نشوفوا ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون اي ار دي تي. اوكي دونك كيفاش نجموا نرجعوا الحكايه هذه اون فونكسيون دو اي ار دي تي؟ دونك حنا وصلنا لليكواسيون ديفيرونسيال هذه. دونك وصلنا الى الاي دي تي بليس تو فوا ديريفي دي اي سير ديريفي دي تي اللي ايكال ا سير ار بلس ار. اوكي دونك هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال اللي وصلنا لها. باهي كيفاش نجم دونك نمشي من الاي دي تي للاي ار دي تي؟ باهي حناش عندنا الاي ار دي تي اللي ايكال ار فوا اي دي تي هكا ولا؟ باهي دونك الاي دي تي باش تكون ايكال ا يو ار دي تي سير ار هكا ولا؟ باهي تو باش نعمل؟ وين نلقى الاي دي تي باش نعوضها بالحكايه هذه؟ اوكي دونك باش نعوضها بالاي ار سير ار. باهي والديريفي دونك والديريفي دي اي باش نعوضها؟ ديريفي دي اي سير ديريفي دي تي. دونك باش نعوضها بالحكايه هذه ان سير ار ديريفي دي اي ار سير ديريفي دي تي. فهمنا؟ دونك تو وين نلقى اي دي تي في ليكواسيون نعوضها باي ار سير ار، وين نلقى ديريفي دي اي سير ديريفي دي تي باش نعوضها بان سير ار فوا ديريفي دي اي ار سير ديريفي دي تي. واضح؟ دونك ليكواسيون هذه نجم نسميها ان مثلا. دونك باش تولي كيما هكا. باهي اول حاجه عندي الاي دي تي دونك نعوضها بالحكايه هذه. دونك باش تولي اي ار دي تي سير ار بليس عندي تو نخليها ديريفي دي اي سير ديريفي دي تي. دونك باش نعوضها بالحكايه هذه. دونك نعمل هكا ان سير ار ديريفي دي اي ار سير ديريفي دي تي اللي ايكال او سير ار بلس ار. واضح؟ بعد ما عوضت الحكايات هذوما تو خليني نضرب الجماعه الكل في الار. اوكي دونك نحب نحل الار هذه الموجوده في اللوط. دونك باش نضرب الجماعه الكل في الار. باش تولي ليكواسيون باش تولي كيما هكا تو ديريفي دي اي ار سير ديريفي دي تي. دونك الان سير ار هذه باش تطير خاطر باش نضرب الجماعه الكل في الار بليس اي ار دي تي. علاش اي ار؟ دونك خاطر حتى هني كي زاد ضربت في الار ايكال ار فوا اي سير ار بلس ار. اوكي دونك اللي هي ايكال ار فوا اي ماكس. دونك قلنا اللي الحكايه هذه هي لانتونسيتي ماكسيمال. دونك ليكواسيون ديفيرونسيال اللي باش نوصل لها في الاخر هي تو ديريفي دي اي ار سي ديريفي دي تي بلس اي ار دي تي اللي ايكال ار فوا اي ماكس. اوكي دونك اللي هي ايكال ا يو ار ماكس. دونك هذه هي التونسيون ماكسيمال او بورن دو لا ريزيستور. واضح؟ دونك هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دي اي ار دي تي. واضح؟ معناها هني كي جيست اذا كان نحب نطلع ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دي حكايه باهي لازمني نعرف حاجتين. لازم نعرف ثلاث حاجات. هو لازم نعرف الحاجه اللي نحب نحاها، لازم نعرف الحاجه اللي نحب نزيدها، لازم نعرف الريلاسيون ما بيناتهم. اوكي دونك لازم نعرف العلاقه ما بيناتهم. كيما هني كاتي مثلا دونك هني كاتي عندي ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دي اي دي تي، نحب ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دي اي ار دي تي، والعلاقه ما بيناتهم هي اللي اي ار دي تي ايكال ار فوا اي. اوكي دونك ليكواسيون هذه هي باش تخليني نطير الحكايه هذه دونك ونخلي هذه. واضح؟ دونك هذا كيفاش نخرج ليكواسيون ديفيرونسيال تاع ان ديبول ار ال في ليتابليسمون دي كورون. في الفيديو الجاي نشوفوا حكايه السوليسيون.